Vers des objets on a persuadé des gens sur la terrasse, mais c'est pas pour la prière, en famille. Mais هذا تيدير صداع بزاف de droit تهبطهم دابا on est presque شحال على distance à 230 dans ce sens. donc راه مازال يطلع c'est des images en temps réel. C'est peut descendre. C'est l'autre, c'est la route nouvelle. C'est encore le visuel هذيك سي صديقي كتوريها السيد عامل ديك كيما درنا قبيله في ذاك لابليكاسيون تعطي ان بوان باش يبان كومون فا رياجير. Donc, si jamais il y a un rassemblement de gens, donc on peut déterminer هذاك لو بوان. هنا تعطينا لي كوردوني جيوغرافيك باسكو هذا تيكون لي كوردوني جيوغرافيك في لامدا دونك غير كيدخلوا تمشي له نيشان. Donc si jamais on a شي حاجه qu'on détecte, ils vont partir avec la porte directement. لا هذا فيجوال هذا اونيكمون فيجوال دونك راه حتى هو وسكي بيان لا سكي بيان هما ملي كيطلعوا يصليو كاين داك توجور لو بلون في لا نوي on le détecte facilement. La discussion de la première semaine, comme ça pour les gens comme ça ont... ولكن مع ماشي مزيان في خدمة الدولة. هما المواطنين. قبيله يافي واحد لا فامي وجرى عليها الضرب. فامي جرى عليها الضرب. Ils ont vu بان سمعوا الصوت. حتى هذه سي اون ديتيكت ان راسومبلومون On intervient. يقربوا يشوفوا الصداع دونك يفون سو كالمي. لا l'objectif sera atteint زعما قبل باش l'intervention. وميم بارفوا هذا اون اي لا يكون سي ان راسومبلومون هذا il faut envoyer le drap حداهم راه حنا on est en train de vous Ça se rapproche beaucoup. Ça se rapproche non تبقى واحد 50 متر ولا 60 متر ça se rapproche faut pas عاوتاني لي بروفوكي trop. هاد الورصه تمشي دابا نمشيو له tout de suite après هاد. لا ماشي با الفوميو با ماتون. حتى انا رسلنا دابا نعمل الدوريه ديال لي فورس اوكسيليير مع لي زوكسيليير راهم تما على الانتيريور. هذه خلي اون سي كيفي تما خليها باش حتى الا كانت اون بوزون. لا غير بور لانستون il faut choisir un deuxième point. هنا راه ان دوزيام بوان غنديرو حي النصر. لا حي النصر باسكو تما عاود عندنا نو ميم قبل ما تمشيو وقت الصلاه خصنا نبقاو في هاد داكور من بعد راه ابري الفو التيرني مره هنا مره هنا وحتى بحال دابا سيرتو فين كاين لي بيدون بحال دابا دوار بالناصر بحال دوار الصاد لا الدوريه ما تقدرش تدخل لا اون سيرفو لي بيدون فيل كوم سا تبان الامور اللي حنا نديرو. تبارك الله عليكم.
نفتحو دابا خليه حتى واحد 2 ملم. ماشي مشكل. انت ملي تبغي دابا تبدا لاكسيون غير دير باتري اخر صافي سي بون. اذا عندكم الروتات كاين بغينا ما نحصلوش. وصل معنا غدا أزور صافي غدا نوجدونا واحد السلوك ممتاز ممتاز غدا نوجدونا ممتاز ممتاز. لا اليوم ضروري غتعطيني شي حاجة. انت سي سعيد شو لي موفمون على الانتيريور هنا غيهبط لهم شي شويه هاي هربوا ما هربوا شي لي موفمون واحد في كاينه المقاطعه الثامنه مزيانه. وي صافي سي بون هي داخل داخل. شوف بحال غتخرج تعرف تقدر تخرج للجهه الاخرى الشارع محمد الخامس دو لوطر كوتي. مالوروزمون ما عندكش انت واقيلا ما عندكش كيكتبوش لكم الشوايه. الشوايه ما كيعطيوكش يعني تتخدم هذا على الشارع ما يعطيكش السميه ما يعطيكش السميه. ولكن شوف غير سير هلا غادي تخرج للجهه كاينه سونسيغ فولي تما اتونسيون كاينه واحد القشله كاينه واحد القشله بميتر ما عندك تمشي عندها. كيف شفتوا هذه العمليه كتشمل تطبيق تقنيات حديثه ديال المراقبه بواسطه الدرون اللي قاموا بها مجموعه المهندسين الطبوغرافيين في هذه الليله هذه. وهنا قدمنا جوج تقنيات. التقنيه ديال المراقبه اللي كتهم رصد الحركه من اعلى وخصوصا رصد الحركه فوق سطوح العمارات ولا بالنسبه لداخل الشوارع. وكاينه التقنيه الثانيه اللي شفناها هذه الليله وهي التقنيات ديال الدرون اللي كيكون مجهز بكاميرات حراريه دي كاميرا تكنيك اللي كيمكنونا من رصد ومراقبه ما يحدث من اعلى العمارات وكذلك في المناطق اللي ما كيمكنش مثلا رجال الامن يوصلوا لها. وهذه التقنيه هذه قامت بها شركه بيتي باش تعممها ان شاء الله على جميع المناطق هنا في تمارا. شكرا.